يو السلام عليكم يوتيوب، راني جبت لكم اليوم ثاني mission تاع Red Dead Redemption 2. راني قبلت ال mission تاع هذا البنادم هذا، قال لي روح قتل عباد و bla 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 et tout، راكم فاهمين l'essentiel. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لنا j'aime، abonner، وخلونا les commentaires، وبلع فمك ما تهضرش معايا انت، دوك انا نقتلك. L'essentiel نتكلم عليكم جماعة، تهلا. نركبو في العودة تاعنا نروحو وين ما قالنا السيد، نتلاقاو في ديك بلاصة جماعة. ال problème خسروه هنا بهذه النوال هذه، راه كاين الضباب الثلج الدعوة كاع بيضة ما تفهم والو في جدهم. تخيلوا علينا بابا نويل. ايوا سي نقتلهم قبل ما يتحلبولي. الاول نقتل هذا. ورا السيد لا متباعدين، يلا خير متباعدين. اروح نعيط للعبد تاعي ونلحقكم. بلا ما يلحق العبد نضرب طلع في ال GPS. ايه صحة، واحد هنا هذا راه يتحرك. OK كنت نتهلا في هذا، تهلا في هذا اللي راه هنايا. سير راهي بيشي. عرفتها sûr certain راهي بيشي. هادو زوج ما تحلبوليش، قتلتهم عادي. هذا شاك دير خويا؟ هيا هادو فينيتهم. جاب لي ربي ندخل عليه ندقه direct. دقك sans mire. هيا ونفتشوهم كاش ما نلقاو عندهم كاش سوايع ولا حاجة غالية، من بعد نروح ندوهم نبيعوهم. راهم الصيادة هذو اللي كانوا يبيشيو زعما. هاد شنطة صوالحك. إيها لا لا شراهم فيني مع هذو. مش عارف انا هذو كيفاش سمعوا بيا وجاو وقتل بغاو يقتلوني وكاع، جابوا صحابهم وجاو يجروا عندي. اروح نشوف. ليه غلط؟ تريد غلطة. انا راني خايف راه بعيد تشوفيني مع هذو بعد ساعة. ولا راه جاي عندي ولا راه هارب ولا شنو راه يدير، انا ما فهمت فيه والو. شوف ال GPS هارب. عند هذا راه حابس، تهناو فيه ومن بعد نروح نشرشو الهاربين. ايوا حبست. Normalement الضباط مبين لك والو، شكلوها والله لا شكلوها. نوض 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 يا حبيبي، ماكش ميت، هنا راك ميت. زوج دقايق ما شكيتش، زوج دقايق باقي لي ثلاثة. Making a mistake. I won't forget this. ذبحت الأول ونفتش على الزوج هذا. هيا العودة تاعي هيا. هيا العودة. ولا غادي نصيدك يغزل. Comme toujours واحد هرب لنا. ربي ما يكونش بعد بزاف وصاير. واو ما عنديش لا حق عليه. قلنا غير واحد. هرب لنا واحد. ها ربي هرب لي واحد. هذا راه يتمتع من قبل الواد، عايش في بلاصة شاباس. ايش شا عندك mission؟ نحوسو على خدمة شا كاين. So I heard you was a proper bastard who knew other bastards, that you were efficient and unpleasant and could get things done and for a fair price. Is that right? Good. Good. Because let me be clear. I'm the biggest bastard you're ever going to meet. James Langton. Mess with me and you'll be begging me to kill you. But you right by me? I'll have a few things for you. Okay. Let's put you to the test. There's this fella needs killing. Name is Ace Burr. His crime, well, his crime is my business. If you care, he killed a rich man in a card game down Saint Denis last month, fled up here, usual nonsense. But I've been paid to kill him, so I'm paying you to do it for me, if you care. But I'm hoping you're the kind of realist that knows you cannot afford to care. Because those are the kind of people that get things done in this world. Anyway, go find him. He's up somewhere near Two Crows, and put a bullet in the bastard's head. I'm usually here if you're looking for more work. تسمى هذا عطاوه mission باه يقتل واحد، ما طاكش يقتلو ولا خاف باه يروح يقتلو، بعثني انا بروح نقتلو الضحية تاعو. هيا روح انت وفهم. قاتل يبعث قاتل باه يقتل مقتول، لا قاتل بعث قاتل باه يقتل قاتل. فلسفة كبيرة هذه. واحد. بنادم ولا عاود؟ هذا السويسر تاع بنادم. ورا هذا اللي ولا لا من هنا يا حسرة. قال لي واحد باقي لي 2 دقائق، ما باليش est-ce que لحق عليك ولا لا. زعما نلحق، ما شكيتش. لا، راه بعيد هذا. يا حسرة، حصلت روحي. شكيت نلحق. Une minute، هاي باقي une minute. هي واش قلت؟ راك هارب. هاي فينينا ال mission، قتلناهم كاع. اوه، ورا الحياس. ايه، راه عندي برية. OK، نضربو طلع عند برية. Welcome. دي البرية شاهية سينيالي باطل. اقول لي باللي ما كان والو، درج علينا، قاعد يتشكل علينا تما، شقتني هنا باطل.